أحسن الله إليكم. هذا سؤال يقول: ما السبيل الأمثل سماحة الشيخ لإصلاح القلوب المنشغلة بهموم الدنيا، وخاصة نحتاج إلى التذكير في قضايا الإخلاص؟ أولا ينبغي للمسلم أن يكون قوي الارتباط بربه جل وعلا في المنافع والمضار، أن يلح على الله جل وعلا أن يهديه، أن يعلم أنه لا حول له ولا قوة إلا بالله، لا في أمر الدنيا ولا في أمر الدين، وأن يكثر من الإذكار العامة والخاصة، فهي جوالب خير. الإنسان إذا قال سبحان الله بحمده 100 مرة غفرت ذنوبه، والمقصود بالذنوب الصغائر، أما الكبائر فلا بد لها مع ذلك من التوبة. كذلك مما ينبغي أن يحرص المرء عليه، لا حرج أن يحرص الإنسان على ما ينفعه، لكن ليعلم أن حرصه لا يقدم له شيئا لن يرده الله. لا ينفع ذا الجد منك الجد، يعني صاحب الجد والاجتهاد لا ينفع جده واجتهاده إلا بتوفيق الله. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة، كما في الصحيح. قال النبي لأحد الصحابة: ألا أدلك على كنز من كنوز الجنة؟ قال: بلى. سكت ولا أستطاع. قال: أنت قلت كذا؟ قال: نعم. لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة. فالمسلم يحرص بقدر المستطاع أن يعود نفسه ويعود أهل بيته. كذلك الاستغفار، يعني ينبغي للمسلم أن يحرص على أن يختم كل مجلس يجلسه إذا أراد المجلس أن ينتهي أن يختمه بالاستغفار. إن كان ذلك المجلس مجلس خير وغبطة فهذا الاستغفار أشبه ما يكون بالقفل الذي أغلقه على هذه الكنوز التي حصلت. وإن كان ذلك المجلس مجلس تخليط، خوض بكلام لا ينفع أو قد يضر، فإن ذلك الاستغفار يكون كفارة لذلك المجلس. وما من مجلس إلا قد يحصل فيه ما يدعو إلى الاستغفار. أليست الصلاة وهي أعظم الأعمال البدنية شرع للمصلي أول ما يسلم أن يقول استغفر الله؟ كان النبي إذا سلم قال استغفر الله استغفر الله استغفر الله 3، مع أنه انتهى من عمل غاية في الجودة والحسن، لكن هل في صلاته هذه أدى الصلاة كما يحب الله أن تؤدى من جميع الأمور، أو شغلته شواغل؟ ما من تشريع شرعه الله لنا إلا وينطوي لنا بالخير الكثير، فنسأل الله أن يوفقنا جميعا ويثبتنا بالقول الثابت.